جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. في هذا الجزء الثالث من دليلنا الفني، سوف نتناول بالتفصيل خطوات تغيير القابض، الإنبراج، واستشعار درجة الحرارة. سنبدأ أولاً بتجهيز الأدوات اللازمة والتي تشمل مفاتيح ربط، مفك، وعناصر أخرى ضرورية. تأكد من أن لديك جميع الأدوات قبل البدء. تشخيص المشكلة. قبل الشروع في التغيير، يجب أن نتأكد من أن المشكلة تتعلق بالفعل بالقابض أو استشعار درجة الحرارة. يمكن إجراء تشخيص مجاني في ورش العمل المتخصصة، حيث يمكنهم تحديد المشكلة بدقة. فك الأجزاء. بعد التأكد من المشكلة، سنبدأ بفك الأجزاء المتصلة بالقابض. تأكد من فصل البطارية قبل البدء. استخدم المفاتيح لفك البراغي بعناية. عليك أخذ الحذر من قطع الغيار الأخرى التي قد تؤثر على عملية الفك. إزالة القابض القديم. بمجرد فك الأجزاء، ستتمكن من إزالة القابض القديم. تأكد من فحص القابض والبحث عن أي علامات تآكل أو تلف. هذا سيساعدك في تحديد ما إذا كان يجب استبداله بقطعة جديدة. تركيب القابض الجديد. الآن يمكنك تركيب القابض الجديد. تأكد من وضعه في المكان الصحيح وتثبيته بإحكام باستخدام البراغي. لا تنسى استخدام كمية مناسبة من زيت التشحيم لتحسين الأداء. استبدال استشعار درجة الحرارة. بعد تثبيت القابض، سننتقل لاستبدال استشعار درجة الحرارة. ابحث عن موقعه وقم بفكه برفق. بعد ذلك، قم بتركيب الاستشعار الجديد وتأكد من توصيله بشكل صحيح. الاختبار. بعد الانتهاء من التركيب، يجب عليك تشغيل السيارة واختبار القابض واستشعار درجة الحرارة. تأكد من عدم وجود أي تسريبات أو أصوات غير طبيعية. إذا كنت غير متأكد، يمكنك الاستعانة بخدمات فني محترف. الخدمة من المنزل. إذا كنت لا ترغب في القيام بهذه العملية بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمات الاستلام من المنزل. العديد من ورش العمل تقدم هذه الخدمة، مما يوفر عليك الوقت والجهد. السعر قبل الإصلاح. تأكد من أن تتلقى عرض سعر قبل بدء أي إصلاحات. الأسعار تختلف بناء على نوع السيارة وقطع الغيار المطلوبة، لذلك من المهم معرفة التكلفة مسبقا. في النهاية، تأكد من اتباع الخطوات السابقة بعناية للحصول على أفضل نتائج. إذا واجهتك أي مشكلة، لا تتردد في استشارة فني متخصص. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.